السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة مربي الطيور باختصار. هناكم فيديو جديد اليوم. فيديو مثل ما تشوفون في العنوان، فكان الحمام القطيفي زائد الحمام الباكستاني، وفكان الحمام السلفر تمشى. مثل ما تشوفون الآن في عشة الحمام مشكل. بس قبل بداية المقطع لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس نشر الفيديو في كل مكان. وبسم الله نبدأ. واليوم والله علانه هواء قوي مثل ما تشوفون. شلون هذا الذكر رجع يحاول ينقز منه ومنه فوق، يعني من العشة للجدر. مثل ما تشوفون هذا الحمام الباكستاني فكان الحين العشة راح يطلع. تشوفون هذا الحمام القطيفي بعد فكاناله، خله يتمشى العشية. اليوم مفتوح للحمام، ما اخليه يطلع كامل مع الحمام المشكل مع الحمام الفرنسي. كل ابوي راح يطلع ان شاء الله يتمشى هنيا في السطوح. وكما تشاهدون الحمام القطيفي يتمشى مع من الحمام الباكستاني. وعندكم مثل ما تشوفون هناك الانثى اللي طلعت اولا. ما اطلع من الحمام الباكستاني غير ثنتين، الذكر هذياه الباكستاني وهي الانثى الباكستانية. بنوريكم بيضة الدجاجة حاطينها تحت الحمامة. الآن بنوريكم إياها، وإن شاء الله إذا فقصت راح أصورها لكم. شباب العشة هذه يبالها شغل لأنها محيوسة حوس مثل ما تشوفون، يبالها تنظيف كامل مثل ما تشوفون كيف. أهملنا فيها بزيادة. وكما تشاهدون هذا الجوز تحته بيضة دجاجة مثل ما تشاهدون أمامكم. إنه خلها يشوفها تفقص. أنا جربت التجربة هذه قبل مرة ومرتين، حط يفقص عادي. أبد شفت هذه بيضة الدجاجة اللي من السطوح نيا بيضة في المحكر هنا. أبد شلتها من المحكر هذا حطيتها عند الحمام الجوزية. تعالوا نجم عليها. والانتاج راح كله حق الحمام، بعته راح ما عاد هو عندي. الان الحمام ما في ولا انتاج مثل ما تشاهدون امامكم. هذا مثل ما تشوفون الفيريج هذه هنياه الطب مع شبك الحمام من نياه، عنوها تحفر في العشه وتمشى مثل ما تشوفون. هذول تقريبا يبالهم شهرين كذية خلاص ونقولهم مع الدجاج هنا.
وبس زي كذا نقول لكم وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسون تدعمونا بزر اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس نشر الفيديو في كل مكان، وانتظروا فيديوهاتنا القادمة ان شاء الله. نقول لكم في امان الله.